مسافة بين الأرضين وجدوه أقرب إلى أرض المغفرة بشبر واحد. شبر، كما قال الله عز وجل: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. تعرف زحزح يعني ايه؟ بالعافية كده، مفيش شبر أو سنتيمتر، فقد فاز. فالحديث ده برضو فيه زيادة، برضو في الصحيحين: إن العبد لا يعمل الزمن الطويل بعمل أهل الجنة فيما يظهر للناس. عشان في بعض الناس ممكن تستشكل إزاي يعمل الزمن الطويل بعمل أهل الجنة ويدخل النار في الآخر. لا، فيما يظهر للناس، فيما يبدو للناس. يعني رجل ظاهر عمله الصلاح، ولكن جوه في داخل قلبه لا يقصد وجه ربه. بيعلي طالع بيعلم الناس العلم ويقربه من الله عز وجل ويأمرهم وينهاهم، وهي لا يمتثل، فاسق. زي ما قال، كما قال ابن المبارك: من فسد من علمائنا فله شبه باليهود، ومن فسد من عبادنا فله شبه بالنصارى. فالعالم الذي لا يبتغي وجه الله عز وجل بالعلم، وعمال يهنبك كده وبتاع، وعمال يرضي ده وعمال يرضي ده، والكلام ده على حساب الدين والكلام ده، الله المستعان. يعني يفيق ويستيقظ ويعلم أنه لن ينفعه أحد. المساءلة يوم القيامة مساءلة فردية. وأنا أقول لكل رجل مشتغل، وأنصح نفسي قبلهم: قل الحق وإن كان مرا. إن عجزت أن تقول الحق فاسكت ولا تحرف. لأن في بعض الناس بيخاف، يعني إذا جهر بالحق أن يمنع من الكلام. يقول لك: ما أنا لو اتكلمت سأمنع من الكلام. اسكت خلاص، مش عارف تقول الحق، اسكت، عملت اللي عليك. ادخل اشتغل أي حاجة بقى، رب نفسك، رب عيالك، تعبد لربك، لكن لا تحرف أبدا، لا تحرف الحق. لأن أكبر جريمة، تعرف زي اللي يلوث المنابع المية بيسمم الناس كلها. اللي بيلوث منابع المية ده أكثر جرما من الذي يلوث قناة واحدة. يروح فرع مثلا من النيل مثلا، اللي يروح يصب السم في مصب النيل أجرم في حق كل الناس، غير لما يروح لترعة من الترع ويصب فيها سم. الأذى جزئي، 1 2 3 4 100 200 300 400 ألف هيشربوا هيموتوا. لكن اللي بيصب لي السم في مصب النيل ده هيقتل الناس بحالها. كذلك الحق، قل الحق وقله بحكمة. برضه مش عرض، برضه في ناس ساعات يقول لك أقول الحق ومدخل زي المدب كده. لا، الحق له قانون. ممكن الإنسان قد يسكت عن شيء من الحق ويكون هذا من تمام الحكمة، لكن لا يحرف الحق. هناك فرق. ليه؟ المسألة مصلحة ومفسدة. أنا إن تكلمت الآن في هذه الجزئية سيحدث فساد كبير. سياسة العلم تقول: اسكت، إلا إذا كان السكوت لا يسعك، حينئذ تكلم بالميثاق الذي أخذه الله عز وجل على أهل العلم: لتبيننه للناس ولا تكتمونه. فالعالم من أكثر الناس حسنات إذا صحت نيته وصح تبليغه للعلم. ما من إنسان يهتدي على يديه إلا وهو في صحيفته. مين اللي زيه؟ مين اللي زي العالم؟ كلمة واحدة يهتدي بها الملايين. كان ضالا فهداه الله. ومع هذا الثواب الجزيل الكبير ممكن يكون هذا العالم أول واحد يدخل النار. ليه؟ لم يبتغي وجه الله سبحانه وتعالى بهذا العلم. الحياة أقصر من أن يحرف المرء الحق، وأحقر من أن يزيف المرء كلام الله وأحكام الله عز وجل لأجل فلان أو لأجل علان أو لأجل منصب أو لأجل مال أو أي شيء. فالأعمال بالخواتيم. فإذا
رضي الله عن عبد قيض له عملا صالحا بين يدي أجله. والكلام له يعني بقية إن شاء الله تعالى.